السلام عليكم ورحمة الله. إذا في هذا الفيديو غادي نديرو تصحيح ديال التمرين 5. Résoudre les équations suivantes. عندي a ناقص 5 على 3 تساوي 1 على 2. Donc شنو غنديرو باش نتخلصو من ناقص 5 على 3 من هذا الطرف؟ خصنا نزيدو زائد 5 على 3 لكلا الطرفين. Donc عندي a ناقص 5 على 3 تساوي 1 على 2. Donc هي a ناقص 5 على 3، نزيد المقابل ديالها هو 5 على 3 لكلا الطرفين، تساوي 1 على 2 زائد 5 على 3. Donc بالنسبة لهذه عندي ناقص 5 على 3 زائد 5 على 3 غتعطي لنا 0. Donc هذه غتختزل هي وهذه، غتشيط ليها من هاد الطرف a تساوي هنايا 1 على 2 زائد 5 على 3. خصني نوحد المقام، المقام الموحد هو 6. Donc غندير 2 مضروبة في 3، وهنا غتكون عندي فيه 3، 1 مضروبة في 3، 1 مضروبة في 3. ضربت المقام في 3 والبسط في 3. كذلك غندير زائد 5 على 3، غنضرب البسط في 2، نضربو المقام في 2 ونضربو البسط في 2، اللي عطاتيني a تساوي 1 في 3 هو 3 زائد 5 مضروبة في 2 اللي هي 10، الكل على المقام الموحد عندنا هو 6، اللي كتساوي 3 زائد 10 على 6 اللي هي 13 على 6. Donc هكا كنكونو حلينا l'équation الأولى من التمرين 6. ندوزو l'équation الثانية. L'équation الثانية عندنا فيها a زائد 7 على 6 تساوي 11 على 2. عندي a زائد 7 على 6 تساوي 11 على 2. Donc باش نتخلص من 7 على 6 من هاد الطرف، خصني ننقص 7 على 6 من كلا الطرفين. Donc a زائد 7 على 6 ناقص 7 على 6 تساوي 11 على 2 ناقص 7 على 6. هنايا غتختزل لينا زائد 7 على 6 ناقص 7 على 6، مشات غتعطينا 0. هنا غتشط لنا منو a. Donc a تساوي هنايا المقام الموحد ما بين 2 و6 هو 6. غادي نقول مع راسي اشنو درت ل2 حتى ولات 6؟ ضربناها في 3. خص حتى هاد 11 نضربوها في 3، تعطينا 33. هنايا ناقص 7 على 6. Donc a تساوي 33 ناقص 7 على 6. 33 ناقص 7 هي 26. نختزلو، 26 كتقبل القسمة على 2 غتعطينا 13، 6 كتقبل القسمة على 2 غتعطينا 3. هكا كنكونو حلينا l'équation الثانية. ندوزو l'équation 3. Donc l'équation عندنا c. هي 3 على 5 ناقص a، donc 3 على 5 ناقص a تساوي 2 على 3. Donc دائما باش اننا نتخلصو من 3 على 5 خصنا نزيدو l'opposé ديالها، المقابل ديالها. المقابل ديالها هو ناقص 3 على 5، donc 3 على 5 زائد ناقص a ناقص 3 على 5 اللي كتساوي لنا 2 على 3 ناقص 3 على 5. دائما اللي درت للطرف الأول غنديرو الطرف الثاني. Donc هادي عندي هادي مع هادي غتختزلو غيولو لنا 0، donc غتشيط ليا من هاد الطرف ناقص a. هاد الطرف الآخر خصني نوحد فيه المقامات. المقام الموحد ما بين 3 و 5 هو 15. اشنو درت ل3 حتى ولات 15؟ درنا 3 مضروبة في 5، donc حتى هاد جوج خصني نضربها في 5 تعطيني 10. Donc اشنو درت ل5 حتى ولات 15؟ ضربناها في 3، donc حتى 3 خصنا نضربوها في 3 غتعطيني 9 اللي هي 10 على 15. هنايا عندي ناقص a، ناقص a تساوي 10 على 15 اللي هي نقسمو على جوج الفوق والتحت غتعطينا، أولا نقسمو على 5 الفوق والتحت غتعطينا 10 مقسوم على 5 هي 2، و15 مقسوم على 5 هي 3. هنا باش نتخلصو من هاد الإشارة غنضربو كلا الطرفين في ناقص 1. ناقص a إلا ضربناه في ناقص 1 غيعطيني a تساوي 2 على 3، إلا ضربناها في ناقص 1 غتعطيني ناقص 2 على 3. Donc هكا كنكونو حلينا هاد l'équation وندوزو l'équation الرابعة D. بالنسبة ل D عندي 3 على 7 ناقص a تساوي ناقص 1 على 2. Donc باش نتخلصو من هاد 3 على 7 غادي نزيد l'opposé ديالها. L'opposé ديال 3 على 7 هي ناقص 3 على 7، donc 3 على 7 ناقص a نزيد l'opposé ديالها اللي هو ناقص 3 على 7 تساوي ناقص 1 على 2 ونقص هاد 3 على 7. مزيان. Donc هادي مع هادي غتختزلو غتشط ليا في هاد الطرف ناقص a تساوي عندي هنا ناقص 1 على 2 ناقص 3 على 7. المقام الموحد ما بين 2 و 7 هو 14. Donc 2 ضربتها في 7 خص ناقص 1 نضربوها في 7، ناقص 1 نضربوها في 7 هي ناقص 7، 7 ضربتها في 2 خص حتى ناقص 3 نضربوها في 2 غتعطيني ناقص 6 اللي هي ناقص 7 ناقص 6 هي ناقص 13 على 14. Donc عندي ناقص a كتساوي ناقص 13 على 14، إذن a كتساوي 13 على 14. هكا كنكونو سالينا التمرين 14 وندوزو للتمرين، هكا سالينا التمرين عفوا 5 وندوزو للتمرين 6 في الفيديو المقبل.